هذه اليومين هذه في برد، وعندنا بعض الشباب لابس شماغ ولابس غترة ولابس قلاب ويصلي بالطريقة هذه. يقولنا في برد، لكن الرسول نهى أن تغطي وجهك، نهى عن التلثم، ونهى عن السدل، ونهى عن اشتمال الصماء. ايش معنى السدل؟ عارف ايش معنى السدل؟ ابي جاكيتك، ممكن عطني جاكيت شوي. ايه راح افرجيكم شغله احنا نقع فيها كثيرا، جزاك الله خير. ايه بس ما راح اخذه، بعطيك اياه. في فلوس شويه راح نزيدك. الان بعض الناس، استريح شيخ استريح، بعض الناس ايش الجاكيت له كم، يمسك الجاكيت بالطريقه هذه ويضع على متنه هكذا، ما يدخل ايده. الله اكبر، بالله عليك يدخل السفاره هكذا، واحد داش السفاره هكذا والله ما يدخل، يتهندم يلبس يدخلكم هكذا، والله دافي ما شاء الله اصلي. هذا في نهي عن السدر. ايش السدر؟ ان بعض الناس يضع الجاكيت هكذا او العباءة او البشت وما يدخل يده في الكم. واشتمال الصماء، ما معنى اشتمال الصماء؟ تعرفون العباية او اللحاف يمسكها هكذا ويلف لف، مثل في باكستان وفي افغانستان يسمونه لا لها اسم، بنته او ما ادري يسمونه شنو نيمها باكستان؟ شادر. ها اي يمسك شادر يحطه داخل كذي ويدخل ايده داخل ويصلي. هذا في نهى عليه الصلاة والسلام عن التلثم، وعن السدل ايدك ما تكون داخل الجاكيت، وعن اشتمال الصماء اي كأنه صخرة صماء ما ترى يديه ولا يستطيع ان يتحرك. يا اخوان هذه امور منهي عنها، لازم نعرف وننبه الناس ونتكلم.